المسلم كي يولي عنده الدنيا هذه ما تهموش، راهو يسترزق، يوكل في وليداته، بصح ماشي الدنيا، ماشي في قلبه الدنيا، ماشي على جالها ينايف فلان ويهجر فلان ويقطع فلان ويسحر فلان ويسب فلان ويهدر في فلان على جال كل الدنيا هذه. الدنيا هذوك اللي محبين في الخدمه، في الشركة ولا في المؤسسه، هذوك اللي دايرين complots ويبيع فلان ويضرب فلان ويدير قالب لفلان باش يطلع على ظهره، باش يطلعوه هو نائب والاخر ويولي كذا. هذا الدنيا هي دارتهم هكذا، خلته يكذب ويولي منافق ويكذب على الناس ويفتري الكذب على الناس. كل هذا على الدنيا. هذا العينة وين جايه؟ في المسلمين هذه، في المسلمين. هذاك اللي يغش ويكذب على الناس في السلعة والبضاعه، ويبيع لهم هذه ويبيع لهم هذه ويبيع لهم هذه ويخدع المسلمين، المهم يدخل دراهم. هذا يحب الدنيا، ما يحبش الاخرة. هذا النوع من الناس كامل اللي تشوف فيهم في المسلمين اللي نعيشوا في وسطهم، وللاسف الشديد هذو هما اللي خلاونا دوكا حنايا عندنا الوهن، مذلولين. من جينا الذل؟ جانا الذل من حب الدنيا. كون جينا ما نحبوش الدنيا تولي عندك شخصيه، تولي ما تبيعش دينك، تولي ما تبدلش ال veste، تبدلهاش، ما تخدمش بزوج وجوه، لانك ما تحبش الدنيا. تولي كلمة كلمه، ايه ايه، عملت عملت، ما عملتش ما عملتش. بصح كي تولي تحب الدنيا واش دير؟ تولي منا تضحك ومنا مع هذا تولي ما تضحكش، هذا عنده تضحك معاه، هذا ما عندوش ما تضحكش معاه، لانك تحب الدنيا. هذا الشيء اللي خلانا احنا اليوم، هذا الشيء اللي خلانا اليوم احنا القور والكفار ما يخافوناش. يقول لك انتم واش انتم تاكلوا في بعضكم، انتم ها واش راكم دايرين انتم. على هذيك دوكا يديروا واش يحبوا، وعلى بالهم بلي احنا لا نتحرك، وعلى بالهم بلي احنا والو والو، ما عندنا والو. احنا قوتنا وين؟ قوتنا اننا نولوا عباد لله فقط برك. كيما رانا احنا، هما حاكمين السماء وحاكمين الارض كذا، احنا وين نديروا؟ نديروا احنا عقد، نديروا مصالحه مع من؟ مع رب السماء ورب الارض ورب البحر ورب البر. يولي عندنا قوات من كل جهة كي نديروا عقد معاه. ربي سبحانه وتعالى قال: اذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم اني ممدكم ب1000 من الملائكه. عبكم 1000 من الملائكة يبعثهم ربي معنا. الملك الواحد 600 جناح، والجناح الواحد يسد الافق. والملك الواحد حكم قوم لوط، رفد الدنيا كامله، بلاد كاملة قلبها، حطها ساسها على راسها، ولات من فوقها خلاص تزرع على راسك. الشعب من تحت قاعد خلاص مسح بهم الارض. هذا من جبريل رفدها رفدها رفد بلاد كامله. تسمى احنا كي تكون عندنا قوة ربي ما كاش قوة معاها. هما يديروا التسلح، تسلح اللي يخترع هذه هو اللي يغلب، ومن بعد يجي واحد اخر يغلب. احنا نسابقوا وين؟ نديروا طريق واحد اخرى كامل، نخلوهم في التسلح، نديروا اسبابنا نتسلحوا، واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. بصح كاين واحد التسلح هو الاول، وهو المصالحة مع الله، اننا نكسبوا ربي القوة كامل بيده، هو القوي العزيز. هكذا كان الرسول عليه الصلاة والسلام.